امسكي. شو هاد اللي عم تلبسه؟ اشلحوا امي اشلحوا. البس هذا اطفالك. البس الله يرضى عليك. سيك. هيك ولا هيك؟ والله منظره لابو رياض امبارح بيقطع القلب، بس هو الحق عليه طلع خروق. لك انا خلي وحده حرمه تعمل فيي هيك؟ وشو كنت بتعمل يا بعدي؟ شو كنت بعمل؟ كنت بمصع رقبتها ورقبته لهذا محمود، كنت بخليهم يمشوا ويطلعوا لوراهم. لكن لقول لك من اليوم ورايح انت وبنتك ما بتتعاطوا معها لهي ورده منوب. وليش بقى بدك تمنعنا عنا للبنت؟ ليش بقى؟ لك والله تهري انت على نياتك. ولك خلصنا خلصنا تضرب منك له حساسه ليه ولا؟ طلعوا سنوني برا لشوف، تحركوا. ارزال شو قلت لي؟ انت وبنتك لا بتقارشوها ولا بتخلوها تقارشكم. العمى ولك قدام كل العالم عملت فيلم هندي وما استحي، شو بتعمل هي بالمخفي؟ ولك استحي على دمك وحاج تحكي على البنت هيك، عيب عليك. الله يعينها الوحدة إذا علقت بلساناتكم. الوحدة هي مو وحدة، هي وحدة ونص.